السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع تحدي. التحدي ان نلوت منطقة رجل النملة، اتوقع اسمه زي كذا، نكمل عليها لل game. اذا بناخذ loot ناخذ loot من اللي ذبحناهم، واذا خسرنا او اذا خسرت ادفع 20 دولار انستغرام او سناب. تابعوني على انستغرام وسناب، طلعتكم قدامكم على الشاشة. وبس استمتعوا بالمقطع. شوف اذا ما فزنا في ال game، لنا ثلاث محاولات، ما فزنا 20 دولار توزع، يعني battle pass ين. okay. حركات. والله في تحدي. ها. اي ابوي، شوف بقي loot. ها. اي جي انا نزلت مرة رهيبة. في واحد نازل فوقك بس ما اتوقع راحوا له هجز، ما ادري. طب وين؟ طيب ابغى. okay بطب ال bomb. اوه اثنين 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 ثلاثة. لا لا لا، واحد طب ال bomb. خذاه. لا لا اصبر. تكفى اذبحه يا عمي. okay شلته. في واحد طاح في الحفرة. هم في حفر، وش السالفة؟ هنا حفرة تحتي. معك سلاح زايد عطني. في هنا في خذ. اوه ما هي. اصبر برمي قنابل، اصبر. يا عمري تبي تطب تحت؟ اصبر برمي قنابل. يلا عمري بوم. الله يخليك. راح شكلك روعتني. تكفى تكفى الله. قومني قومني قومني، والله يخرشني وين زابن ذا؟ واقف الكريم ما سمعت صوته. طيب يعني اي شيء ما اخذ صح؟ قاعد اشوف medkit، قاعد اشوف اشياء. اسحب عليها. الاشياء غير الاسلحة عادي. okay يعني هي الاشياء. طلع لي اشياء ما ادري وش هي. اوه زادتني 50. معي بق زبدة وبلعه. ما ادري loot طايح. شوف لا لا بس نخليها اللي نذبحهم، نذبحهم وناخذ منهم. ها؟ يا اوه لا مو بتموت. مو بت. oh my god. خويا وين؟ خويا اوه في اثنين جاي، في اثنين بسرعة، مو اثنين واحد. تعال ناخذ ذا submachine، باخذ M16. ها؟ يما جايين ناس سلم. ترى خويا اللي وراها. ساتر يا ساتر يا ساتر. انا بفقع، ها؟ بفقع لما هذا. حاول انك تفقع انت، ما عليك روح. okay كسرت shield واحد من اللي شكله في واحد يمينك. ثلاثة الحين نزل team، وواحد باقي من اللي خوي اللي ذبحته. مشكلة ما عندي، اصبر فيك يا عمي. ابيض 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 ابيض، اعطيته 50. اي واحد حدد. اللي هنا اللي هنا اللي هنا، بس مو ابو skin احمر، لا الثاني. راح طيره. راح. oh my god شاله شاله. والله طيره يا ساتر. سلم طب. فنشت واحد. okay 31 مرتين ازرق. خليك ماسك هاي. ها. تحتي هو. نزل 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 نزل. yep yep yep. ابيض ابيض سلوم. شلته. دقيقة. oh my god. قاعد الوت انا، هم شلته طاير. هناك في ناس. طيب. ما ادري ابوك جاء ذا على السيارة حاس امه محوس، فهمت؟ والله يصدم صدمة قدامي. طيرة. okay بس انتم من وراها. يوه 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 الليزر. اصبر شلت واحد باقي الثاني. وين فيه؟ ولا في loot يا طايح. يوه يا عمري في ناس جايين، في ناس جايين سلوم. طيب وش اسوي؟ اصبر اصبر اصبر. يا ليل احد. oh my god دمجت شوي. معك shield. لا سكر سكر سكر. تحتي تحتي. 100 100. ليزرني ليزرني ليزرني. والله انه واحد منهم لو. انا هي اللي تفله تيجي. اللي بعشق. ببندج دقيقة. اعطيته. واحد عندي راح. يا عمري. في واحد فوقي. لا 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 هنا هنا هنا. يفنش يفنش يجي. الله يقطع من القهر. يا عمري. تكفى خذ بطاقة. اصبر خذ موارد خذ موارد. طيب. ما ياخذ. ما بدك تقومني. اما ما عندي. يا عمري. لازم تشيله. والله ياخذه. يا عمري finish finish finish. تكفى لا يروح ال game، ترقيص كل شيء خذه. شو يدمج ذا؟ يا عمري. ايه. حلو. ما ترقص. يمين يمين. يا عمري pickaxe. خاطر. لا ما تقول كذا سلوم تهيطني. يا عمري loot انت man. easy واحد سبقنا. واحد هنا يطير. بينزل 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 بينزل. اثنين هم. لا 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 بينزل. طب بالمري داخل. واحد قاعد يطب. ابيض. يا عمري. وين تحت؟ ابيض. ايه هنا قاعد اطلق ايه. okay نفسه هو okay. ضارب اللي يسموها ذي. what سكر طلع خشب لو وش ذا؟ والله loot كله ازرق ساتر. تعال تعال ما تخليه بيحسبني فيها. طب واحد بس. لا اثنين ترى اخوي الثاني سابق صح؟ ركب سيارة فقع ايوه تشقلب. ايش صار؟ ليش ما تبي تلعب؟ دز خلاص ما واحد في هناك. ايوه طب عندهم ناس. خلص ترى الصوت ها. امسك النص اللي معي. هلا بيا المعرقين وش جابهم ذول؟ يا ليل يا ليل. حطيتها ربي بوم. وله والله ليزر مو طبيعي. ابيض. what يا ابوي موت. مات الثاني لو. oh my god okay. انا بال loot عمري ساتر. خلاص easy game. شات عندي اثنين عندي اثنين. واحد down. واحد بليسهم. اها طيار. كل شوي يروح مكان ذا. عندي. okay. بوم يقطع ام الكف. في واحد. خويه. متأكد؟ خويه yep هناك قدام. بوم راح يا عمري. راح عندي. هنا واحد ثاني ورانا ناس بعد. اي والله okay. اللي كنت طلق عليه انت وينه؟ هو نفسه كان هنا لا كان لبس احمر. دقيقة. لا وش سويت انا؟ العيد فرحة. معرق. 35 راح. يا عمري شوف ما معي minis. بحط splash تعال. كان معي minis. zone زبنه ولا غبنه؟ ابيض راح منهم. واحد down. الثاني low. انا بموت. بقرش. طار هنا. بس. يا عمري والله سكته. والله شوف heal ي انا. يا ساتر bot سلوم. اما bot. طم قهر. قاعد اطلق نسكو واجيبها. ما قهر. رابح 6. بس والله game هريقه صار في حماس صار. تحدي سويناه مرتين بعد، ايش تبون اكثر من كذا؟ like اشتراك، نشوفكم على خير، سلام.